السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مرة تانية في قناتي، قناة موني لايف ستايل، وأنا معاكم منال سليمان، وقناتي شعارها موني لايف ستايل. أتمنى تتابعيني على الانستجرام وعلى السوشيال ميديا، فيسبوك، صفحتي والجروب بتاع البيزنس. النهاردة انتوا طلبتوا مني أعمل لوك لدعاء فاروق. انا طلبت منكم على الانستجرام وعلى الفيسبوك وسألتكم عايزين نعمل منال عبد اللطيف ولا دعاء فاروق. كله كتب لي دعاء فاروق، وهتلاقوها دلوقتي الفوت او الاجابات بتاعتكم من على الانستجرام وعلى الفيسبوك. ادي كل الناس اللي كتبوا لي عايزين دعاء فاروق. المره اللي فاتت انا عملت لكم اللوك بتاع لميا عبد الحميد المذيعه الجميله، والنهارده المذيعه الجميله برضو دعاء فاروق. وانا بحب اعمل لوكات المحجبات علشان اكون اقرب ليهم بالحجاب، واحاول اني اعمل لوك يجي نفس الشكل اللي انتوا عاوزينه. بس انا عايزه اقول لكم حاجه، للاسف انتوا كل اللي بتختاروهم عينيهم مبطنه، وانا عينيا من العين الجاحظه او الواسعه الجاحظه، فدايما ممكن يعني اللوك ما يليقش عليا انا شخصيا. يعني انا عملت اللوك ده حاسه انه مش لايق عليا، لان عمري ما عملت سموكي من تحت عيني وفوق عيني. دايما بعمل فوق العين، لكن تحت العين انا مش بحبه، مش بستصاغه. لكن مش كل، زي ما اتفقنا ان مش كل ميك اب ارتست او يوتيوبر بتعمل كل حاجه او بتقلد حد تكون شكله. انا مش شكلها طبعا ولا زيها، ولا الفيس بتاعها البروفايل بتاعها مختلف تماما، لكن انا اقصد الميك اب نفسه. يعني لو في حد عينيه مبطنه وحابب يعمل اللوك ده في اي حفله زي ما هي بتعمل اللوك، بتعتمد دايما على الكونتور، بتعتمد على الرموش، على الكحل الاسود ليه. لكن انا بجتهد طبعا، ودي عشان طلباتكم ودي رغباتكم، وفي نفس الوقت بنتعلم ميك اب المشاهير. لكن انا اجتهدت، ويا رب اللوك النهارده يعجبكم وتشوفوه معايا، ودي طلباتكم وما اقدرش ما البيش كل طلبات المتابعين بتوعي. ويلا على التوتوريال او اللوك بتاع دعاء فاروق، يا رب يعجبكم. واول حاجه هنبدا بيها هو الكوريكتور. طبعا عشان لو عندك اي هالات سودة هنحط اللون الاورنج تحت الهالات او تحت العين، اللي هو على الهالات اللون الاورنج ده. انا استخدمت فرشه زويفه، دي الوحيده اللي عندي من زويفه، تحفه جدا، بتوزع كمان حلو قوي. وبعد كده هاخد اللون الاخضر عشان عندي شويه حمار على الخدود. اللون الاخضر طبعا بيداري اللون الاحمر او البرتقاني اللي بيبقى على البشره. هستعمل ريال تكنيك. الفرشه دي انا ما استعملتهاش قبل كده في اي توتوريال. الفرشه دي جميله جدا جدا وهتعجبكم، وتوزيعها حلو قوي. بعد كده هاخد الكولاجين سيرم من ايتود هاوس، وهرطب بيه بشرتي. هو المفروض طبعا ترطبي بشرتك الاول، بس انا لا، نسيت، معلش. وبعد كده هبدا استعمل الفاونديشن. هستعمل النهارده ميك اب فوريفر اتش دي، اللي هو الستيك او اللي هو القلم ده 75 و55، اللي هو اللون الغامق بتاع الكونتور. هحط الفاونديشن. وزي ما اتفقنا ان دعاء بيعتمدوا جدا المحجبات على الفاونديشن والكونتور عشان بيدي لوك حلو قوي. وهستعمل نفس الفرشه، فرشه ريال تكنيك برضو في التوزيع. هي انجل كده شويه لكن متكوكه وحلوه جدا، هي اصلا لتوزيع الكونتور هبدا احط الكونتور علشان احدد الوش. طبعا هي دعاء وشها طويل شويه، انا هحاول اطول الانف، لان هي زي ما اتفقنا ان الانف بتاعها طويل، فهحاول اصغر الانف بتاعتي واطولها. وهصغر برضو، هحاول اطول وشي اكتر. هاخد من ميبلين الكونسيلر بتاعها طبعا المعروف، اتكلمت عنه قبل كده. هحطه في الاماكن اللي انا عايزه طبعا انورها، اللي هي تحت العين واللي على الجبهه، وطبعا بين الخطين الكونتور وعلى الدقن. وهبدا اوزع طبعا بفرشه ايسنس. لازم يكون معاكي فرشتين لما تكوني عامله كونتور، علشان الفرشه للجزء الغامق هستعمل ريال تكنيك، وللفاتح هستعمل ايسنس. يا اما هتمسحي الفرشه كويس عشان ما تلخبطيش الدنيا، يبقى الفرشه اللون الغامق بفرشه والفاتح بفرشه، يا اما هتستعملي البيوتي بلندر، حسب طبعا المتاح عندك. طبعا اللوك ده ينفع لسهره، لو انتي طبعا محجبه ورايحه سهره عيد ميلاد. اللوك ده حلو جدا ورقيق، وفي نفس الوقت ملفت جدا على فكره من رقته يعني.
طبعا انا مزوده الكونتور شويه على الانف، هتلاقوه غامق، هرجع اظبطه علشان بحاول اطفي الانف كويس. هاخد باليت ان واي اكس بتاعه الباودر كونتور وهبدا احط كونتور. هاخد الابيض الاول، اللون الفاتح اللي هو الاضاءه. هستعمل بيوتي بلندر. بيوتي بلندر حلوه جدا يا بنات، لما بتيجي تحطوا معاها من الباودر بتبقى بيكنج حلوه قوي، وبتثبت الباودر اكتر من السبونج العاديه اللي بتبقى في الباودر او الفرشه. انا استغرب بجد، شوفوا الاضاءه هتبقى عامله ازاي تحت العين. كل الاجزاء الفاتحه هحط عليها الاضاءه بتاعه ان واي اكس، وحطيت كمان فوق العين عشان ابدا احط طبعا ايه الاي شادو. كل الاماكن اللي حطيت فيها الفاونديشن او الكونسيلر الفاتح حطيت عليها الاضاءه البيضاء، وهبدا اعمل بقى الكونتور الباودر برضو بفرشه ايسنس. الانجل بتاعه الكونتور بتبقى الانجل كده او بزاويه عشان تقدري تعملي الكونتور بتاعك. ما تقلقيش انت حاسه ان اللون غامق بس في الكاميرا على فكره، لكن هو في الطبيعي مش كده خالص، وهتلاقوا كده في اخر اللوك. طبعا هحط الكونتور كمان من تحت، وخصوصا لو انت هتعملي مثلا طرحه مش مداريه الجبهه بتاعتك. هاخد فرشه ايتود هاوس اللي هي فرشه الدمج، جميله جدا. هاخد منها عشان اعمل كونتور الانف، عشان توزع حلو، بتوزع جميل جدا على فكره، وخفيفه، بتوزع حلو زي ما انتم شايفين اهو على الانف. وباخد منها بطلع منها شويه احدد بيها تحت الحاجب عشان يبقى شكل الانف مسحوب لتحت. وهاخد من الاضاءه احط في الجزء الفاتح برضو. هاخد من بلاشر ماك، ده اسمه موكا. انتوا عارفين ماك بالاسماء مش بالدرجات. هحط اللون الموكا ده، يعني منه ولا روز ولا بيج، بيبقى لونه حلو قوي، شوكليت يعني. تمام. دي فرشه ريال تكنيك برضو. هاخد ان واي، لا ده ريفوليوشن، فرشه ريفوليوشن، وهبدا احط الاي شادو اللون دي على فكره انستازيا، باليت بتاعت انستازيا مودرن. خدت اللون البيج مع البني، عملت ميكس بينهم، وبدات احط على جفن العين او الجزء الكريز، جزء الكريز، علشان يدي عمق للعين ويدي تحديد حلو قوي. هبدا اخد بفرشه ايسنس المبططه عشان ابدا احط تحت الجفن من نفس اللون عشان يسحب العين لبره. طبعا هنا عشان عينها مبطنه، طبعا اللون البيج بيدي رونق جميل للعين المبطنه اكتر يمكن من العين الجحظه بتاعتي، لكن اتس اوكي. هبدا بقى احط اساس الميك اب وهو الايلاينر او الكحل الاسود. خدت لورا ميرسيه، وهبدا احط الايلاينر فوق وتحت كده. الايلاينر طبعا هيتحط فوق الجفن وتحت الجفن، وبنمسكهم ببعض على الطرف الخارجي من العين. طبعا انا الجزء ده اول مره اعمله، انا عمري ما عملت ايلاينر تحت العين، وده كان مضايقني جدا في اللوك، بس يا رب يطلع كويس ويعجبكم. بعد كده هنضف تحت العين كويس، وهرجع تاني اخد اللون البيج مع البني اللي جنب بعض برضو في انستازيا، وهبدا ادمج تاني فوق العين عشان اشوف كده اللوك كامل ولا ايه. لازم في الاخر هاخد تاني من تحت واحط تحت الكحل الاسود اللي حطيته، ادمجه مع اللون الاسود عشان اموهه ما يبقاش خط صريح تحت العين، وعلشان يدي لوك احلى. هاخد من اتود هاوس الاي شادو الاسود ده علشان اعزز لون الايلاينر اللي فوق ويبقى واضح اكتر. دي فرشه ان واي اكس صغيره كده ومبططه علشان تركزي على الايلاينر بتاعك فوق وتحت، وبرده تموهيه ويدي طبعا قوه للون. وبتموهيه طبعا تحت مع اللون البيج اللي انت حطاه، نفس اللون العين اللي فوق، نفس الالوان اللي فوق، نفس الالوان اللي تحت، تدمجيهم مع بعض. هاخد اللون البني الغامق علشان اعزز لون الايلاينر اللي تحت برضو بنفس الفرشه ايسنس، وابدا ادمج اللون الاسود مع اللون البني علشان انا حاولت افتح شويه تحت العين. هاخد لون الاضاءه ده اللي هو اول لون في انستازيا واحطه تحت الحاجب عشان يعمل اضاءه تحت الحواجب. وهاخد كمان اضاءه احطها في كورنر العين الداخلي
على فكره دعاء ما كانتش حاطه اضاءه في الكورنر، بس انا حبيت احط لاني حسيت ان اللون الاسود عليا بيغمقني قوي. خدت ماسكارة كيكو للحواجب وبدات امشط بيها حواجبي. طبعا انا كنت رسماهم قبل الفيديو. هاخد ماسكارة العين او ماسكارة الرموش من ايسنس لاف مي او اكستريم. هحط العدسات العسلي طبعا زي ما دعاء لابساها، دي فريش لوك لونها عسلي. طبعا العدسات وطريقه لبسها انا عامله فيديو هحطه لكم برده في اللينك فوق تشوفوه ازاي بتحطيها وتركبيها. هاخد عاشقي المعشوق الاضاءه بتاعه كيكو اللي فيها 3 الوان، وهبدا احط اضاءه خفيفه لان دعاء برده يمكن حاطه اضاءه مش واضحه قوي. انا حطيت برده عشان اعزز الاسود الكتير. حطيت من هدى بيوتي الليبستيك ده مات. ونسيت اقول لكم كمان اني ركبت الرموش طبعا قبل ما احط العدسات، وكده يكون اللوك خلص وهروح اغير الطرحه بتاعتي من الاسود. ويا رب لوك النهارده يكون عجبكم، وما تنسوش تعملوا لي شير ولايك وسبسكرايب، وتبعتوا الفيديو ده شير على قد ما تقدروا. وما تنسوش اللايكات، بلاقي ناس مشاهدات كتير لكن بتنسوا اللايك. دوسي على لايك عشان يوصل الفيديو لاوسع مكان والاكبر مكان في مصر وبره مصر. ويا رب يا رب يكون الفيديو عجبكم، وتابعوني الحلقات الجايه. وعايزين لوك مين تاني؟ في منال عبد اللطيف، في حنان ترك، في ناس كتير. هكتب لكم برضو على الانستجرام وانتوا هتختاروا انتوا عايزين لوك مين. بحبكم قوي واستنوني في حلقات تانية كتير. باي باي.